يوم الأربعين الله أرسل طير على قبة الإمام الحسين. شفتوه لو ما شفتوه؟ لا تتيهوه. صراحة تقولي شنو الغريب؟ احنا نروح للحضرة دائما ونشوف طيور نسميهن حمام الحضرة بالعتبات المقدسة نشوف. لا يا حبيبي، الطيور اللي تشوفهن مو مثل هذا الطير اللي شفته بالأربعينية. عدسات الكاميرات من التقطته. وهذا الطير اسمه الفلامينغو، من الطيور الحرة، يفتر على قبة الحسين. يسألوا علماء الطيور خلي يسولفوا لكم، ترى هذا الطير ما يطب للعراق بالحر، يشرد من الحر، يروح وين ما عد الله قاع بها برد، مثل الخضيري، مثل نسميه دجاج المي. تعرفون ذني طيور حرة، يسموه طير حر. شوف الله سبحانه وتعالى هذا في كل شيء جعل آية. سنريهم آياتنا في الآفاق. آيات الآفاقية واحدة من عندهم علماء القرآن يقولون حتى هذا الطير آيات آفاقية، لما يطير هي آيات آفاقية. وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم. هذا الطير دائما يسبح لله، يقول حتى في خفقات جناحيه هو يسبح إلى الله سبحانه وتعالى. ولهذا تشوف في القرآن الكريم مرة يجيب الطير كدليل معجزة. لما إبراهيم قال له ربي أرني كيف تحيي الموتى، أولا تؤمن؟ قال أنا آمنت ولكن ليطمئن قلبي، لأن البشر هو مخلوق من المادة ويميل إليها. دائما يريد الدليل كون يشوفه بعينه، كون يلمسه بإيده، كون يحسه بحواسه. مادة ويمتثل إلى المادة. شلون أكو عندنا مثال بالديوان يقولون الإمام اللي ما يشور شنو؟ أحسنت، ما حد يزوره لأن ما شايف منه شارة، ما شايف منه شنجار قولته، ما شايف من عنده شيء، فيريد المادي. إبراهيم هم قال له هاي مو عيب، النفس ما تطمئن إلا للمادة. إبراهيم قال له أريد أشوف. قال ربي أرني كيف. قال له خذ 4 من شنو؟ أحسنتم، أخذ 4 من الطير فصرهن إليك وروح بعد الموضوع هذا تعرفون انتم. الطير استخدمه الله تعالى لطمأنينة القلوب في قلب إبراهيم وربعه. الطير سبحت مع داود النبي على نبينا وآله وعليه أفضل الصلاة والسلام. داود كان صوته جدا جميل، إذا رتل التوراة صوته يصير يقولون عنه كصوت المزمار، فتجتمع الطيور حوله هالشكل. محشورات يقول القرآن، يعني محشورات يعني مجموعات، كل له أواب مصغي يسمع. الطير تسبح، داود يقرأ الزبور ثم يسبح. مرة الطير تكلف عمل، سوى عمل عسكري. سبحان الله، هذا الطير في ملك سليمان النبي. أنا جاي أضرب لكم هاي الأمثلة، ترى مو فراغ، أزيد لكم معلومة وعندي ربط كلش مهم لكم يوثق عقيدتكم في الحسين صلوات الله عليه. هذا الطير في زمن سليمان غريب جدا. يقول كان مرة يطلع في استعراض عسكري، جيش سليمان يمشي وهذا الطير وياه. لا، ومرة تشوف اكو طير فرق بين الإيمان والكفر. وجئتك من سبأ بنبأ. أحسنت. قالوا لقيت ناس تعبد الشمس، ناس كفرة يا نبي الله. من هو الهدهد؟ فرق بين الإيمان والكفر. إذن الله سبحانه وتعالى مخلي سر في هذا الحيوان، في هذا الطير عفوا، بالطيور الله مخلي السر سبحانه وتعالى. لا، ومرة الله سبحانه وتعالى يستخدم هذا الطير للدفاع عن عقيدة، عن مبدأ، عن مقدسات. وأرسل عليهم طيرا، طير الأبابيل اللي أبادت جيش إبره ابن الصباح الأشرم هو وجيشه وفيلته وإلى آخره. هسه راح واحد يقول لي شيخنا هاي الأمثلة من القرآن الكريم احنا أكثرنا سامعيها، التربط بالموضوع وين؟ هم حقكم. يوم الأربعين الله أرسل طير على قبة الإمام الحسين. شفتوه لو ما شفتوه؟ لا تتيهوه. صراحة تقولي شنو الغريب؟ احنا نروح للحضرة دائما ونشوف طيور نسميهن حمام الحضرة بالعتبات المقدسة نشوف. لا يا حبيبي، الطيور اللي تشوفهن مو مثل هذا الطير اللي شفته بالأربعينية. عدسات الكاميرات من التقطته. وهذا الطير اسمه الفلامينغو، من الطيور الحرة، يفتر على قبة الحسين. يسألوا علماء الطيور خلي يسولفوا لكم،
ترى هذا الطير ما يطب للعراق بالحر، يشرد من الحر، يروح وين ما عد الله قاع بها برد، مثل الخضيري، مثل نسميه دجاج المي، تعرفون ذني طيور حرة، يسموه طير حر. أهل البصرة تعرفون، يجون عندكم بالهور هنا، يجي عندكم بأهوار البصرة. هذا شو وقت يجي؟ بالصيف. هسه الدنيا حارة، فإنك تطلع للهور تلقي طير من هذا الطيور اللي شفت بكربلاء ماكو. هذا من يجينا الشتاء، يطيح الشتاء، يهاجر من الأماكن الحارة للأماكن الباردة، يطب لنا بالشتاء 2 إلى 3 أشهر، وبعد 9 أشهر أنت ما تشوفه. 9 أشهر ما يطب للعراق. أيام 40 درجة الحرارة دقت بال50. هذا الطير شو يسوي بالبلد؟ ايش عنده يمنه؟ الفلامينغو أنت تدور برد بذيك الظهرية ودرجة الحرارة 50 وأنت تفطر على قبة الحسين، شو تريد تقول للوادم؟ الرسالة اللي موديها الله بيدك شنو؟ يا جماعة تفقهوا، يا جماعة تفكروا، يا جماعة تأملوا، مو تشوفوا طير عابر وشفت سنو كاميرات نقلته ودرت وجهك. ترى العرفاء لحد الآن أكو بعض منهم يحققون. زين ليش بيوم 40؟ زين بعد 40 بيوم شو ما شفناه هذا الطير، ولحد اليوم ما شفناه. زين ليش يوم 40 يفتر هالشكل؟ هاي مو رسالة يريد يقول لك حتى الملائكة جزعت على الحسين، حتى الطير جزع على الحسين. واحد من الشعراء يقول: يا قتيلا بكاه آدم حقا ونعاه في السماء جبريل، وبكى الطير والملائك جمعا، أي عين دموعها لا تسيل. وغدا الصوت في السماء ينادي: وسيداه أين المسيل، وحسيناه.